السلام عليكم. اليوم غادي نكملو السلسلة ديالنا ديال الإلكتريسيتي دو إلكترومagnétisme دون لو فيد، الفيديو رقم 8. وغادي نشوفو واحد البروبريتي لي مهمة بزاف بالنسبة لي شون مانيتيك. دونك لو فلو كونسيرفاتيف دو شون مانيتيك. دونك هاد لا بروبريتي هادي كنعبرو عليها بالعلاقة التالية: divergence de P est égale à 0 وهي من un من les équations de Maxwell راه في chapitre 4. عرفتي chapitre المهم هادي un des équations de Maxwell. donc غادي نشرح لكم هاد ليكواسيون شنو تعني. دونك كذلك هاد ليكواسيون هادي يمكن نكتبوها على شكل اخر. دونك يكفي انكم تعرفوا ان الانتجرال تريبل ديال ديفيرجونس ديال واحد الفيكتور في مثلا فيكتور في دي دو في كيساوي الانتجرال دوبل ديال في دي اس. دونك هذه سيتين ريغل، هذه ريغل في الماتيماتيك، في الرياضيات. هذه ريغل كاينه في الرياضيات. دونك كتقول لك الانتجرال تريبل ديال ديفيرجونس ديال واحد الفيكتور دي في كيساوي الانتجرال دوبل ديال هذيك الفيكتور دي اس. دونك هذه هي القاعده اللي خدمنا هنا. دونك دخلنا الانتجرال تريبل على لي دو بارتي. دونك الانتجرال تريبل ديال 0 على 0. دونك الانتجرال تريبل ديال ديفيرجون دو بي دي في كيساوي الانتجرال دوبل ديال فيكتور اللي داخل لي بي دي اس. بي دي اس est égal à 0. دونك هادي كتقول لنا ان لو champ magnétique ولا لو flux de champ magnétique est conservatif. شنو كتعني conservatif؟ مثلا شتينا واحد ليمون واحد المغناطيس عنده لا بارتي دو سود بار و دو نور بار. دونك كيف كتعرفوا ان لي شون مانيتيك كيبعدوا من لا بارتي سود و لو شون مانيتيك كيقرب من لا بارتي نور. دونك كيف كتلاحظوا ان في هاد لا سيرفاس عندنا 3 ديال لي لين كيخرجوا و 3 ديال لي لين تيدخلوا. دونك لو نومبر توتال ديال لي لين اللي تيدخلوا و اللي تيخرجوا كيساوي 0 باسكو عندنا 3 تخرجوا 3 تيدخلوا. دونك لو نومبر توتال كيساوي 0. بحال كتقول 3 زائد ناقص 3 كيساوي 0. دونك هذا هو المعنى ديال فلو كونسيرفاتيف، سيتادير يعني لو فلو، حيت هاد لو تيرم هذا هو الفلو دو شون مانيتيك كيساوي 0. هذا هو الفلو كونسيرفاتيف. على عكس في الالكتروستاتيك كنتي مثلا كتحط واحد لا شارج نيجاتيف ولا بوزيتيف مثلا كاع لي شون تيخرجوا على كتخرجوا. دونك ما عندناش فلو كونسيرفاتيف باسكو لو نومبر توتال ديال لو شون الكتريك يعني ماشي ما كيساوي 0. دونك لا دوزيام بروبريتي اللي كتعطينا ديفيرجونس دو بي تيغال ا 0 وهاد الانتجرال دوبل ديال بي دي اس تيغال ا 0 هو شنو؟ هو لابسونس دو لا شارج مانيتيك على عكس الالكتروستاتيك عندنا لا شارج الكتريك. اما في المانيتوستاتيك ما عندناش شارج مانيتيك. وهذه كتفسر بواحد الاكسبيريونس تيديروها انهم شدوا واحد ليمون اللي هو كبير وقسموه على جوج. فاش قسموه على جوج لقاو ان هذوك لي دو بارتي اللي تولدوا حتى هما بالذات ديالهم حتى هما داروا لو نور بارتي و لو سود بارتي، حتى الاخر تا هو دار لو نور بارتي و لو سود بارتي. شدوا هذا تا هو وقسموه على جوج يعني لقاو ان هذوك لي دو بارتي اللي تكونوا تا هما داروا لو نور بارتي و لو سود بارتي، لو نور بارتي و سود بارتي، لو نور بارتي و سود بارتي، لو نور بارتي و سود بارتي انسي دو سويت. غتشد هذا نفس هذوك اللي تكونوا هذا يعني ما عمرك كتوصل لواحد المستوى ولا غادي تلقى فيه لو نور بوحدو لو سود بوحدو. سيتادير لابسونس ولا شارج مانيتيك. ما كاينش لو تيرم شارج مانيتيك في المانيتوستاتيك على عكس في الالكتروستاتيك كاين لا شارج مانيتيك. دونك تيكون عندنا واحد الديبول الكتريك فيه البلوس وفيه الموان بحال هنايا لو نور و لو سود. ولكن يلي بوسيبل انك تلقى لا شارج بوزيتيف بوحدها ولا شارج نيجاتيف بوحدها. وشكرا.